Donc, salam alaikum, on va faire exercice numéro 3, série numéro 1. Donc, on a dit série 1, on va lire portable. Donc, je vais on modélise un pare-brise par une lame de verre à face parallèle d'épaisseur E et d'indice NV égale à 1,5. Un rayon lumineux issu d'un émetteur E arrive en I avec H un angle d'incidence I. Trois questions. Représenter la marche du rayon incident de l'air vers la lame à face parallèle. Deuxième question. Montrer que le support du rayon lumineux qui frappe sous une incidence I, une lame à face parallèle d'épaisseur E plongée dans l'air et d'indice N subit une translation de D égale E sinus I moins R, la cosinus R où R est l'angle de réfraction. Troisième question. Calculer cette translation pour les cas I égale à 60 degrés et I égale à 90 degrés. On donne E égale à 5 cm. Donc هذا هو l'exercice يقول لا. دونك اول حاجه السؤال الاول قال لك رسم. دونك كيفاش غترسم؟ دونك هذا هو الرسم الصحيح. تبع معايا باش تفهم صح باش تفهم الرسم. دونك هادشي راه ديجا درناه في الكور، درنا في فاش كنا تنديرو الدرس. دونك هذا هو لو غايون انسيدون، ها هو اللي بالشيبي ياك ولا لو غايون انسيدون. اول حاجه لو غايون انسيدون ياك ولا لا se frappe la première face au point I. يعني عندك هذا لام افاس باراليل، دونك هذا ديوبتر وهذه ديوبتر كي دايرين باراليل. دونك فاش نقول لك دو ديوبتر يتسمى لام افاس باراليل. دونك هذا هو لو غايون انسيدون. هنا كاين عندك لير وهنا كاين عندك لو فير وهنا كاين عندك لير. حنا عارفين بان ان ديال لير هو واحد و ان ديال فير كبر من واحد تيساوي واحد ونص. دونك هاد لو غايون هذا لو غايون انسيدون. اول حاجه شو لاحظ معايا الرسم باش فهم. دونك هذا اللي رسمته لك بخط متقطع غير تنفترضوا انه غيكمل الطريق ديالو. واش هو بصح غيكمل الطريق ديالو؟ ما غيكملش الطريق ديالو. دونك هاد لو غايون هذا فاش غيضرب ليا مع لا بروميير فاس il se réfracte، يعني غادي غادي ينكسر. يعني هاد لو غايون هذا ياك وهذا غنرسمو لا نورمال. دونك هذا هو لا نورمال. لا نورمال كي تكون مع لا فاس بيربونديكولير. مزيان لاحظ معايا مزيان. واش هاد لو غايون غيقرب من لا نورمال ولا غيبعد؟ دونك غيقرب من لا نورمال حيت جاي من واحد الوسط ان ديالو صغير وغادي واحد الوسط ان ديالو كبير، دونك يقرب من المنظم. دونك هذا هو المنظم. هذا المنظم كي تيكون بيربونديكولار بارابور لا فاس. صافي ولا لا؟ دونك هنا هذا الخط اللي درتو غير تنفترضوا انه غيكمل الطريق ديالو، هو بصح ما غاديش يكمل الطريق، سوا يقرب سوا غيبعد. في هذه الحاله بالنسبه للديوبتر 1 غيقرب من المنظم حيت لو غايون جاي من هنا ان ايكال 1 وغادي لهنا ان ايكال 1.5، يعني ان غادي تيكبر. دونك هاد لو غايون غيجي غيضرب ليا عاوتاني في لا دوزيام فاس او بوين اي بريم. هاد بوين اي بريم عاوتاني غنفترضوا. دونك هاد لو غايون هذا لاحظ ها هو غنفترضوا انه غادي يكمل الطريق ديالو. دونك غنرسموا لا نورمال. دونك هي لا نورمال اش راه ديجا درنا. دونك هذه هي لا نورمال هي كل لا. واش في هذه الحاله غيقرب ولا غيبعد؟ في هذه الحاله غيبعد من المنظم. لاحظ هاد لو غايون اللي بالشيبي جا فوق من لو غايون اللي افترضنا انه غيكمل الطريق ديالو، وهنا جا تحت منه. دونك علاش هنا جا تحت من هاد لو غايون هاد الشعاع اللي متقطع؟ حيت ان تيكبر من هنا حتى هنا. اما الا كان ان غادي وتينقص يعني لو غايون جي من واحد الوسط ان ديالو كبير وغادي واحد الوسط ان ديالو صغير غيبعد من المنظم. صافي ولا لا؟ دونك رد البال مزيان. علاش دينا هاد لو غايون هذا اش غيفراكتي؟ غادي نديرو لي برولونجمون غادي نطولوه. غيبان لك بان هاد لو غايون انسيدون هاد الغايون الاولاني ولو غايون فينال لا طولنا درنا برولونجمون ديالهم غيكونوا باراليل. من هنا تسمى لام افاس باراليل. دونك عندك هذا وهذا ياك ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ ديما تيكونوا باراليل بشرط خاص الميليو اللي كاين هنا هو اللي يكون هنا. متفقين ولا لا؟ دونك شنو هي لونغل هادي هي اي، شنو هي لونغل هادي هي ار، شنو هي لونغل هادي ار حيت هادو متوازيين. دونك هاد ار راه هي ار
دونك شنو هي هادي اي؟ دونك هادي راه هي هادي، هاد لونغل اللي كاين هنا هي لونغل اللي كاين هنا، متفقين ولا لا؟ شنو هي هاد لونغلات هادي؟ هي اي موان ار. دونك الا كانت هادي كامله اي، حيت هادي زاويتان متقابلتان بالراس متساويتان، دونك الا كانت هادي اي دونك هادي هي اي وهادي هي ار. دونك شحال تكون هاد لونغل؟ هي اي موان ار. دونك هذا هو الرسم. السؤال الاول ساهل بسيط، كنا درنا في الكور عادي، متفقين؟ دونك هذا هو لا بروميير كيسيون. دوزيام كيسيون قال لك ديمونطري ولا بين لي العلاقه هادي E sinus I moins R على cosinus R. أول حاجة tout rayon lumineux qui traverse une lampe à face parallèle subit un déplacement latéral. دونك هاد لو رايون اللي كاين هنا راه هو نفسو هذا، غير دار واحد ترانسلاسيون تنسميها ديبلاسمون لاتيرال. دونك هي هادي. دونك هاد لا ديستونس من لو رايون الاول حتى لو دوزيام رايون تتسمى دي، تيتسمى لو ديبلاسمون لاتيرال، هو اللي تنقلبوا عليه. هذا هو دي تنقلبوا عليه صافي. دونك كيفاش غنقلبوا على داك دي؟ دونك قال لك سوبي ان ديبلاسمون لاتيرال دي ايغال اي اش. pour trouver la valeur de IH il suffit d'examiner les valeurs de triangle I prime H et I prime K. دونك الا مشيتي تشوف I prime H، شوف لي هاد التريونغل هذا، هاد المثلث I prime H. دونك الا درنا سينوس I moins R، سينوس هاد الزاويه هادي، دونك I prime اش. دونك الا درنا الزاويه السينيس ديالها هو المقابل. شكون هو المقابل؟ هو دي على الوتر. شكون هو الوتر؟ هو اي بريم. دونك الا شديت هاد المثلث اي اش اي بريم غنديرو سينيس اي موان ار غيعطيني دي سور اي بريم. الا مشيت هاد المثلث اي كا اي بريم اي بريم ودرت كوسينوس ار. شنو هي كوسينوس ار؟ هو محاذي او على الوتر. شكون هو الوتر؟ هو اي بريم. مزيان. دونك لاحظ ماشي بقى يتعاود هادشي. دونك من خلال لو تريونغل اي بريم ا سينوس اي موان ار هي دي سور اي بريم، ومن خلال لو تريونغل اي بريم كا كوسينوس ار هي اي كا على اي بريم. وشنو هي اي كا؟ راه هي او. دونك اي كا هي هادي، متفقين ولا لا؟ دونك غتجبد اي بريم من هنا وغتجبد اي بريم من هنا وغادي متساويه. دونك الا جبت اي بريم من هنا غتعطيني هي دي سور هذا، ولا جبت اي بريم من هنا تعطيني او سور كوس. ها هي. دونك شنو هي دي؟ هي او سور كوسينوس ار مضروب في هذا. دونك هذه هي العلاقه ديال دي ايغال او سينوس اي موان ار سور كوسينوس ار. دونك هذه هي ليكسبريسيون ديال لو ديبلاسمون لاتيرال ولا لا ترانسلاسيون اللي كيدير لنا لو رايون اش انسيدون. مزيان. troisième question قال لك حسب لي دي في الكا الاولى اي ايغال 60 و اي ايغال 90. انا غنشوف لك غير الكا ياك ولا لا، غندير لك دو كا اخرين. دونك دون لو كا او لي زونغل سون تري فيبل، يعني الا كانوا لي زونغل صغار بزاف ياك ولا لا، كوسينوس ار تيساوي تقريبا واحد، وسينوس اي موان ار هي اي موان ار. حد ديجا قريتو في الباك. الا كانت الزاويه تيتا صغيره سينوس تيتا هي تيتا وكوس تيتا هي واحد. دونك الا كانت ار صغيره كوس ار هي واحد، ولا كانت اي و ار صغيره سينوس اي موان ار راه هي اي موان ار. دونك اي باغ كونسيكون حنا عندنا دي. شنو هي دي؟ حنا عندنا دي. شنو هي دي؟ هي او سينوس اي موان ار على كوسينوس ار. دونك باش نعوضو سينوس اي موان ار غنعوضو اي موان ار، وباش غنعوضو كوس ار غنعوضو بواحد. مزيان. دونك ها هي شو لي دي؟ هي او اي موان ار على 1. دونك غتعطيك هي او فاكتور اي موان ار. دابخي لا لوا دو سنير ديكارت، حنا عارفين لا لوا دو سنير ديكارت سينوس اي ايغال ان سينوس ار. دونك غنعوضو سينوس اي ب اي وسينوس ار ب ار. دونك غتعطيني اي ايغال ان ار. اش تسمى هاد لا لوا؟ تسمى لا لوا دو كيبلر. Donc cela permet d'exprimer le déplacement D sous la forme suivante. Donc شنو هي D؟ هي E facteur I moins R. وشنو هي I؟ هي N fois R d'après la loi de Snell-Descartes. Donc غنعملو غتعطينا D هي E R facteur N moins R. يعني إمتى D تساوي E fois R facteur N moins R؟ لا كانوا لي زونغل تري بوتي. رد البال. هو في السيري قالك اي ايكال 60 غتعاود اي ب 60 وغادي تهنينا. فهمتيني ولا لا؟ عاطيك ان عاطيك اي عاطيك ار عاطيك كلشي غتحسب عادي. اما اللي قال لك جبد لي دي فاش يكون عندك لي زونغل صغار غتعوض سينوس
اي موان ار باي موان ار، وغتعوض كوسينوس ار بواحد. صافي ولا لا؟ و اي راه هي ان فوا ار دابخي لا لوا دو سنيل ديكارت. في الحاله الا كان عندك اي ايكال 90 درجه بي سور 2، ياك ولا لا؟ خاصك تعرف واحد الحاجه، فاش تكون اي ايكال بي سور 2 ار، ياك ولا لا، ايكال ار زيرو كما شرحت لك في الكود. فاش تكون زاويه الورود لونغل دانسيدونس ايكال بي سور 2، لونغل دو ريفراكسيون تتساوي واحد لونغل ليميت اللي تتساوي ار زيرو. دونك حنا عارفين بان دي هي او سينوس اي موان ار على كوسينوس ار. لا عوضنا اي بي على جوج غنعوضو ار بار زيرو. وشنو هي سينوس بي على جوج موان ار؟ راه هي كوسينوس ار. وشنو هي كوسينوس ار زيرو على كوسينوس ار زيرو؟ راه هي واحد. دونك دي غتساوي او. يعني امتى لو ديبلاسمون لاتيرال تتساوي ليبيسور ديال لا لام؟ فاش تكون عندك اي ايكال 90 درجه. رد البال، يعني لو ديبلاسمون لاتيرال ديما تيساوي او فوا ار فاكتور ان موان زا. فاش تكون عندك اش، فاش تكون عندك فاش تكون عندك لي زونغل تري بوتي. بالنسبه دي ايكال او ايكال ليبيسور ديال لا لام، امتى دي تساوي او؟ الا كان عندك اي ايكال 90 درجه. دونك رد البال. ولا فاش يقول لك انسيدونت غازونت، يعني بحال يقول لك لانسيدونس غانسيدونت غازونت، ولا يجي نيشان يقول لك اي ايكال 90 درجه، دونك دي تتساوي او. دونك هذا بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 3 سيري نيميرو اش سيري نيميرو 1.